Sport. Mais كاين بزاف اليوم يديروا كيما ابي، السوق ماهوش فارغ. خاوتك كي يخلوا لك السوق فارغ شابي تلافي، كاين بزاف راهم يديروا كيما ابي. Mais le secret وين راه؟ كل طير يلغى بلغاه والحديث قياس. هي عباك مليح كي تجي حاجة simple، ما كاش حاجة كيما simple، جميع حاجة simple تجي ناجحة. الانسان كي يبدا يتغمق ويبدا يزيد ويعصر في روحه وكذا منا، شغل تجي كيما نقولوا حنا بين قوسين حلابه، شغل مارقه. Alors كيف يخليها تكون اوتوماتيك وتكون كيما نقولوا فيها كيفاش يقول هذاك الاسم تحت لساني، معليش c'est bon خليني نفكرها نقولها لكم. تكون بريئة، c'est ça la différence. كي دير حاجة تكون بريئة تنجح، كي دير حاجة تكون تغمس فيها كذا تبان. Non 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 non، ça se peut لو كان كملت le rap، هاو الراب راهو فن. دوكا عندنا des rappeurs الله يبارك، des jeunes، دوكا la nouvelle génération الله يبارك. نقولوا حنا الدوهن الانسان يهضر الحقيقة. كاين grande différence ما بين le rap carré اللي كنا فيه حنايا و des jeunes هادو دوكا الله يبارك، la jeunesse طايره تخدم. Mais لو كان كملت في ال créneau اللي كنت فيه، بالك ما رانيش ندير في الاشياء الجميلة اللي راني ندير فيها دوكا. توارد صح، قولي لي علاش توارد طحنا العيب مع بعضنا رسول الله. هذا ما توصي ديالي كاين. شوف شوف شوف، الانسان faut pas تكون عنده هذيك l'adrénaline، هذيك الزايدة هذيك. OK، الانسان المرة الجاية يتعلم. شوف، اي انسان يدير حاجة يتعلم درس، يتعلم درس اللي il faut pas تكثر من هذيك l'adrénaline، وهاد l'adrénaline هذه ما تساعدكش. احكمها في الوسط، تقدر تعاون عاون، تم تحبس، الانسان ما يزيدش عليها. Eh ben نقدر نقول que l'affaire هذه الاخرى تاع وهران elle m'a marqué، elle m'a marqué من ناحية الانسان تكون عنده l'avance الزايدة في المعاونه. صاري بالك المشكل وين راه؟ هذه عندها، شوفي الاخت هذه عندها 4 jours كنت مع الوالي تاع ولاية بومرداس، انسان طيب بزاف ونحييه من هذا المنبر. كان عندي معاه خرجه، خرجت معاه رحنا différents sites تاعنا. انا راني واقف هنا وسيد الوالي راه واقف هنا، الشعب يروح عند الوالي جوليا يا ابي وكيف احنا والوالي واقف. قلت لهم الوالي ما شاف والو. قلت لهم يا خاوتي انا ابي هابيك الوالي يهضروا معاه على عندي هنايا. شوف كاين des choses شغل كيما هكذا bizarre، mais الله غالب هي جاية. واش حنا عباك واش حنا نسيو نكونوا وساطة تاع خير، وكاين امورات اللي نقدروا عليهم وكاين امورات اللي ما نقدروش عليهم. ملي تبدا وانت في مواقف صعبة يقول لك ما تقدرش تعرف كيفاش تطلق عليك من بين قوسين، كيفاش ترطق عليك المينا. Mais الا بالتعبير مجازي يقول لك ولد التراب، انسان لازم يكون ولد التراب، parce que ولد التراب هو اللي يعرف المينا وين مغروسه. شريف المبدا. شوف des fois يكون عندك المبدا، كاينه certaine adrénaline، واحد الغريزة في الانسان هذه، كل واحد عنده ديك l'avance هذيك اللي تخليه des fois ي dépasser المبدا، تخليه كل واحد كيفاه. كاين واحد الغريزة تاع الانسان، كل واحد انسان كيفاش مخلوق. Mais انا personnellement نسي ن garder ال réflexe وندير ال maximum باش نحط الانسان يحط رجلو في الماء بارد وما يكونش و éviter ال dérapage، parce que رانا في سلطة رابعه ما تقدرش تعرف واش كاين من الغدوه، ما تقدرش تعرف واش تصور، واش تقدر ت causer، واش تقدر تاثر في الانسان، واش تقدر تاثر في الناس. اذا قضية réflexe والمبدا يبقى المبدا، الانسان مبدا، كل واحد المبدا ça dépend الانسان كيفاش متربي، كي ناض واش شاف واش عاش واش عايش مع شكون الناس اللي يحتك بهم. المبدا هي عبارة عن تربيه. Donc انايا خدمت plusieurs chaînes و démissionnit. كنت بكري في mouvement artistique، انسان يكون واضح، ما راح ندير والو في حياتي، ما راح ندير غير charité. الانسان يكون صريح في حياتي. ربي خلقني، ربي سبحانه خلقني نعرف ندير، نعرف كيفاش تكون همس توصل بين المسؤول والشعبي البسيط. كاين عباك parce que ما بيناتهم هاد الزوج هادوما كاين برزخ، والبرزخ هذا اللي بيناتهم برزخ vraiment fragile délicat. انا نعرف نجي يبقى نقول واش راح ندير، واش راح نخدم، واش راح نعمل، نكمل في واش راني ندير، والرزق على ربي. عوائق لو كان ما يكونوش العوائق ما درنا والو. وراه le fruit الانسان دوكا ملي باش يسعى وكامل لازم يلقى عوائق، لازم bagarre، لازم دبزه، لازم تقاريه. هذه حلاوتها. بصح كي تسلك وتتغلب على الدبزه والتقاريه وتكون bon bagarreur من هذا ال côté هذايا، يعني même يكريو لك des tempêtes، حتى انت تكري des tempêtes باش سفينتهم تغرق في الباب. ربما لو كان ما تكري، لو كان ما تكونش نتايا combattant هذوما، كيفاش تكون انسان كامل وتقدر لل choc وتقدر تخدم وتقدر تكري حاجات ملاح للناس. سبحان الله، يمد ربي يمد المعارك الجنود ديالو اللي يحبهم. Sinon هكا ما درنا والو، ملاك رانا في القطن tout va bien ورانا نقدمو رانا ملاح، ما درنا حتى حاجة و tout va bien. والحلاوه والراي الحلاوة نحبو نحب انا في الامور هذوما. انا personnellement ما يكونوش يكون في يدي قد خاطر والصمامه. كريمة اللي يحبني نقول له نحبك، واللي ما يحبنيش حتى انا ما نحبوش. ولا ما كان انا حنهضر par اسمها hypocrisie، نقول له انا ثاني نحبكم وباري ما نحبكش، انا ثاني ما تحبنيش ما نحبكش، تحبني نحبك. Et la vie continue. هذا ما كان. شكرا.